ما الاكل محطوط لك تاكل، تعالى كل. خد عيش اكل وكل. ايه ده؟ اكل اهو انا عاملاه اهو، خش اهو كل. الاكل ده بتاع مين ده حضرتك؟ بتاع الليبيا. يعني بتبيعيه ولا ببلاش؟ لا ببلاش، هات الطعميه والبتاع ببلاش. خد كل اللي انت عايزه. يعني هو حضرتك الاكل ده بتبيعيه ولا؟ لا ما ببيعوش، انا حاطاه كده لله اللي ياكل. وخد رات واللي عايز كل يابا كل. طب حضرتك خد ال 5 جنيه عشان اعرف اكل بس. لا يابا خد ب1000 هنا وصحة كل. مش عايزة 5 جنيه. انت منين يعني؟ انا من المنزله طالب بدرس هنا بس. يابا كل اللي انت عايزه، الحاجة موجودة اهي كل. يعني انت حضرتك عامل الاكل دوت لاي حد ياكل ولا بايه؟ خد كل. طب ماشي يا ست الكل. خد يابا كل. اكل عادي يعني، ده ما كل يخسركيش؟ يابا. لا ما يخسرنيش كل. كل يابا. ايه ده ايه ده؟ كل الخير موجود اهو، دي محطوط كده طول النهار اللي ياكل. يعني انتوا بتعملي كده كل يوم؟ كل